في بانيو دايرت لي ورده فوق الفوفونه تاعك، ولا بالتصاوير تاع العري اللي كنتي تتصوريهم بالسوايع ب5 اورو، ولا بانك خرجتي contre المازدا ولا contre الشعب المغربي؟ قولي والله. نعلة الله عليك سبا سبا. قولي والله، من اين لك هذا؟ نيفك كان كي القابو، ال corps تاعك كان كنتي هشه تضربي قهوة بالحليب باش تسمني، حتى ظهرك نحدب tellement tu manges mal. عندك سوء التغذية مع سوء التلقيح الجنسي انتج لنا عاهره اسمها شاهيناز ولا شاهيناز الحضري. قلت لك انا ندخل لك لتيارت، نروح لك l'archive وين يخرجوا ال passeport يا مدام، ونديروا l'enquête تاع ال passeport ونجيب لك الراسه تاع والديك. انا ما تجبدينيش، انا بزاف عليكم كامل كيما راكم. بلاكي حسبتني نوال خريطانيا ولا ريم بانان ولا زيوتي، انا قارية فيكم، d'accord؟ عايشه في السويد 100 عام، ما عندكش كلمة سويديه تقوليها على محض التمام. ما عندكش دار في اسمك، بنيتي فيلا، درتي دوشات في التواليت، فرحتي زغرتي ودرتي لنا live في 5000 مشاهد على بال باش تغسلي تراميك، parce que عندك 19 عام وانتي في السويد عمرك ما غسلتي تراميك. ما الخرا حاشا ما تصنتين. قولي يا الماسو يلي تموتي على وتعري الشعب الجزائري، زعما انت كي لعبتها بذكاء بذكاء وشنايفك كي طبق، شنايفك كي طبق بذكاء، زعما انتيا خرجتي عكس التيار. زعما اوبيرا خرج هاد العاهرات، malgré lui، malgré اوبيرا، غادي نهضر معاك باللهجة تاعك madame. malgré اوبيرا قلتي عليه كان يغني في الكباريات، et alors النساء راهم يغنوا في الكباريات. malgré قلتي عليه يبيع المخدرات، et alors النساء راها تتعاطى المخدرات. سليمة vive toi merci. تتعاطى المخدرات وتبيع المخدرات وتتاجر في المخدرات. انت المخدرات وكان لقيتيها كنت تاجرتي فيها. انت ال corps تاعك وما رحمتيش. كي كنتي انا داك مع بو الشعور ما لاقيين ما تاكلوا، شا كنتو ديروا؟ كنتي تروحي ديري الساعة ب5 جنيه والفتاحة بتفتح، الساعة ب5 جنيه والرقاصة بيدور، الساعة ب5 جنيه تاع عادل إمام. شا هي الساعة ب5 جنيه؟ كنتي تروحي تصوري وتبيعي فوتو تاعك ب5 جنيه عريانة ملط. كان عندك site de porno. هاو درقوا الشمس بالغربال. كل خطرة تدخلي واحد بالشعور، خطرة بالطول، خطرة بالجلود، كل خطرة وتدخلي واحد على وليداتك على بنياتك بين قوسين. انتوما ما رحمتوش حتى ولادكم، باغي ترحمونا حنايا كشعب؟ الهي في ترمتك، تكبير المؤخرة، شد البطن، شد القن، مش عارف جاي يقول فمي، شد الانف، شد منا، شد من انت شكون باش يشاوروك الشعب الجزائري؟ دخلت عندك وحده دركا في ال commentaire قالت لك خارولين ما مسكينه اليوم détectاو لها ال cancer. شا قلتي لها؟ قلتي لها روحي عند كوريلا. علاش انتيا شكون؟ علاش انتيا ما تساعديهاش؟ ياك راكي تدي بوزبال تاع الدراهم من الفيسبوك ومن التيك توك ومن اليوتيوب ومن الانستغرام ومن تويتش ومن التليجرام. يا اختي راكم باغي تلهطوا، يا اختي ما خليتو عليها خلال. اوبيرا قولي انتيا ما قديتيش تعالجي لها المشكل، قلتي لها روحي عند اوبيرا. اوبيرا سقدناه راه قلع العالم المغربي. شو دخل امك انتيا في العالم المغربي؟ وين كنتي من كنا عايشين العشريه السوداء خارولين؟ يلا partagez paparazzi، وين كنتي من كنا؟ partagez partagez، مانيش نشوف ال partage. partagez والتكبيس البنات، ال partage والتكبيس. يلا تكبيري، لا راك هنا قلع les commentaires. voilà خالا وين كنتي؟ يلا الداعمين وقلعوا لي les commentaires، خلوهم يتكبسوا واحد 10 minutes، عاودوا ردوا لي les commentaires. مهدي الا راك هنا قلع لي les commentaires، قلعوا لي les commentaires خلوهم يكبسوا البنات. يلا مهدي الا راك هنا قلع لي les commentaires. وين كنتي خارولين؟ وين كنتي مين كان الشعب الجزائري يعاني في العشريه السوداء؟ وين كنتي؟ كنتي دايه بوشعور بوجلده، دايه كيدير لك جنسية السويدية. انت قلتي انا امي وخوتي في النرويج من انا داك. كذابه كذابه كيما نهار الكذبة الاولى اللي خرجتي بها للشعب الجزائري، قلتي لهم انايا قاوريه، انايا امي قاوريه. كذابات. كل ما راه يدور نحو كل ما راه، قلت لكم 10 minutes ردوا، كل ما راه يدور في الفيسبوك كذب في كذب. je suis la seule فيكم اللي خرجت بوجهي الحقيقي. partage البنات الاولاد la team partage. je suis la seule اللي خرجت بوجهي الحقيقي، وما رانيش هنا نعرفكم على نفسي ولا انني نشكر لكم نفسي. Non، راني هنايا نرد عليكم كلبه كلبه. شرف فيكم، مدخله على روحك زوج تراريس، زوج تيوهات بجلودهم، غير العهر والفقر. ملي شتناك بوزباله تاع دراهم، ملي ديتوهم tellement les دراهم اللي تدوهم الربا وما فيهمش الحلال، tellement اللي ما تقدروا ديروا بهم لا دار لا دوار لا تبنوا بهم اي حاجه، لان كل ما بنيتم بهم حاجة تريب. ملي شفناك في les réseaux sociaux وانتي تشري في بوعين، يعني انك ما معنى هذا؟ ما معنى هذا؟ OK سليمه، ما معنى هذا؟ يعني انك عمرنا ما شفنا واحد، oui y a pas de souci، عمرنا ما شتنا راجل اداك وخسر عليك بوزباله تاع دراهم، غير انتيا اللي ديتيهم طوم حياتك كاع وانتيا partage partage partage، تخرجوا restaurant بارطاجو، ال loyer بارطاجو، الضو تخلصوه مع بعض، الكسوة ما يشيلكش كسوه، حياتك كاع تشريها من Shein، داعمين وراكم حياتك تشريها من Shein. اش من Shein؟ شكون اللي رد les commentaires؟ ما تردوك عايشه في صفر، انت شيعتك influenceuse، يعني انك مشهورة وعندك الاشارة الزرقاء في الانستغرام على ما اظن، وانت مشهورة في الفيسبوك على ما اظن، مشهورة بواده بالفسق. ورينا فيكم عالمه طلعت لنا ودارت لنا حصة استقصائيه ولا حصة moderne، ولا انكم جاوبتوا على الناس ليلى شكرا، ولا انكم افدتوا الشعب الجزائري، ولا افدتوا بنات الجزائر. وريني وحده فيكم بنات روضة للاطفال في الجزائر، درتي école privée في الجزائر، درتي مشروع تجاري في الجزائر ساهم في بناء اقتصاد الجزائر. وروني كلبه فيكم كي نتيا، كي سامية سي اش، كي ريم بانان، كي زيوتي اللي راها قاعدة تاكل في دراهمها في الكريه تاع الديار وتقول لهم شريت الدار مسكينه كي شافتني والله. توت كي ريبيكا اصلا ما تدخلش الجزائر، اصلا ما على بالهاش كاع بالجزائر. يعني نتوما اللي راكم تدعون بانكم تحبون الجزائر وتحبون الشعب الجزائري، خرجتي باش ديري ال buzz، ما قيتي على واش تهضري. صاي بريطانيا ودابستيها وداتها عليك fort عليك، مقعودها جاله وتبني في قوتها هي وليداتها. ما لقيتي ما تهضري، شا درتي؟ قلتي كي ندير ال buzz بانني نكره الشعب المغربي. ما على بالكيش بلي الشعب الجزائري ما يكرهش الشعب المغربي؟ انا روحي سقسيني. ما على بالكيش بلي حنايا دم عندنا ونسوبيه وعندنا خاوه خاوه ماشي عداوة، ما على بالكيش بها. كنقول لك ما هي مساحة الجزائر خارولين، تقولي لي لا اعلم، ولا تروحي تسقسي حاج جوجل كيما مداري. لو كان نقول لك اين تقع تيقنتورين ما تعرفيهاش، جبل الاوراس فيها ما تعرفيهمش، الشاويه بمدى معروفين ما تعرفيش، بما تعرفي المؤخرة والمطببه والسطايفيه والمعشطه، باغي ديري بيهم ال buzz، وباغي تناقري اوبيرا، تناقري لنا في الرجال الجزائر اللي حتى هو خامج، ماش باغي الناس تخمج. انت شتي خو خامج باغي اختها تخمج، هذه انا ما شتهاش. سعاد ميرسي. انت شتي خو عاهر باغي اختها تعهر، هذه انا ما شتهاش. حتى ولو كان ولد بلادي خامج انا ماش باغيني نخمج، تحية عسكرية ليه. حتى ولو كان ولد بلادي حاط العلم الجزائري وحداه العلم الاسباني لا يهمني، l'essentiel ما راش باغي على الشعب الجزائري وبنات الجزائر والجيل الصاعد ان يفسق كما فسقتي انت وفسقتيه. انت فاسقه، ورونا تصاويرك في البانيو à poil toute nue كي هوتي الجزائر قايسوك بالذهب كيما تامر حسني. هيا هذا الشعب واش؟ هذا شعب بوهالي، شعب تباع، شعب داير تاع الحمار هكا يتبع وخلاص. حاشا الناس الطيبة واللي حكاه جلده راني عليه. ها انت ملي تنوضي انت مريحه مكسله وقاعدة تكتبي على الشعب الجزائري، طالع لك ال live trois K. Pourquoi كارولين trois K؟ Pourquoi؟ Je ne sais pas، je ne sais pas، parce que تعايري في سيادك، تعايري في امير ديزاد، في اوبيرا، في الرجال تاع الجزائر. كيف كيف قلت لك مهما كان ولد بلادي، مهما كان عندها الجنسية الجزائرية، حتى ولو كان معارض سياسي للجزائر، ما راش عاجبه ال système، ماشي ما راش عاجبه خريطة الجزائر، ما راش عاجبه ال système، ماشي ما راش عاجبه الشعب الجزائري، ما راش عاجبه ال système، ولكنه لا يكره الشعب الجزائري. اوبيرا قلت عليه ان انا ما نعرفهاش، ما عندي ما تجمعني ميه لا ناقة ولا جمل. انا ما يعجبنيش parce que يتكسل ومن زعما عنده اللمسة تاعه، لكن يبقى ولد بلادي، يبقى راجل عنده لاغاليغ. انت عندك لاغاليغ، روحي بدلي. Pourquoi ما بدلتيش كيما ريبيكا؟ روحي ديري لاغاليغ، اشري لاغاليغ وبلاصيهم. روحي. Pourquoi t'as pas la غاليغ؟ روحي بلاصي la غاليغ وروحي ناقري امير ديزاد واوبرا. ها قولي خارولين، انا ليك دروك غادي نحط زيوتي en attente نقبضك انت يا دروك. يلا الند بالند والبادي اظلم. قلتي لهم بلي ما نجبدهاش parce que تخافي مني، خاطش نتيا تي تقولي انا نوصل لك لداركم، جبدتي له بابا وجبدتي له، وانتي شكون يجبدك؟ Pourquoi كارولين؟ انتي شكون يجبدك؟ روحوا لك الارشيف تيالتي كارولين. شاهيناز، شو كنتي ديري من كنتي صغيرة؟ كانوا شابعين فيك تحت الشجر وتحت القنطرات. Pourquoi؟ On sait pas pourquoi. On va avoir la réponse مع من؟ مع سليمة la psychologue. كالعادة والعوايد، الحق والاثبات والثقة في الوثيقة. يلا دركا رانا نضربوا العالي، الراكاي ما نخدمهمش. قولي خارولين، علاش راكي تناقري في رجال الجزائر؟ علاش راكي تدافعي على شيراز؟ Pourquoi؟ شفتيها كانت دايرت لي اهداء سيبريميتها. طلعتي في ال live وقلتي رسلت لي، كنتي طماعه، راكي باغيتها تعطيك الحزامه تاع لويز. Pourquoi كارولين؟ ماشي قلتي لها رسلي حزامه تاع لويز من عنابه، راكم ديروا الذهب normal، راكم تاكلوا الذهب في الخبز ساندويتش. قولي والله ما قلتها لها. ما رسلتي لهاش جاه زعما باش يجيو لك prime، هاكو تيتمعني لنا باللي جداتك دايرة خلخال. Pourquoi؟ جداتك ضرب الشمه وجاية طالعه فرحانة قدام الشعب الجزائري، والله لا جداتي تضرب الشمه والله. قولي والله تما دعاره normal. دعاره راها normal دركا، تما راكم تشجعونا على اننا نعهر. انا مازال ما شفت وحده ناضت قالت لهم بلي انا مرا dégourdie قاعدة هجاله على وليداتي. حتى اللي قاعدة هجاله على وليداتها درتو فيها التيكيات. Parce que علاش؟ Parce que نتوما فيكم التيكيات، ما تقدوش تعيشوا بلا بوعين، ما تقديش تعيشي بلا قدور 24. انت تاكلي قدور 24 اكثر من اللي تاكلي الخبز والحليب. Pourquoi تكذبوا على الناس؟ قولوا لهم la vérité، قول لهم بلي انا ما نقدش نعيش بلا بوعين باش انا نديرك d'accord ونعرفك بلي ما راكيش تكذبي عليهم. تما دركا راكي تدافعي على شيراز اللي عندنا الصور تاعها راها تدور. يا اخي راهم يدوروا. تما دركا راك كاش وحده، هذه ماشي قدره وتقدرت عليها، قدره وتقدرت عليها على انك تعشقي، والعشق حلال. حتى سيدنا يوسف وعشقوا فيه، عشقت شكون اللي عشقت فيه؟ مرت العزيز. ها العشق ماشي حرام. Merci كينغ. Donc اللي تقدر عليها، اللي تعشق وتقدر عليها ويصوروها ويسربوا الصور تاعها، ماشي اللي تروح بجميع قواها العقلية دير فيديوهات اباحية وتسربيهم. سربي سربي يا مور البار. Donc اللي تقدرت عليها ما تتقدرش عليها على انها بكامل قواها العقلية تورينا جسمها المنحوت. Pourquoi تكذبوا على الناس؟ اللي تقدر عليها ما تقدرش عليها على انها متكسله في en pleine réaction وانها تعمل الفرينة فوق الجسم، وبعدين ترسل لك message صوتي يعني vocal وتقول لك بلي انا في sinusite. قولي والله. وامنتيها. فرحتي كي رسلت لك message بنت الماشطه، ماشي كلاشيتيها على الصالون تاع يحيى فخراني ولا كنتي باغية ال buzz؟ Pourquoi تكذبوا على الشعب الجزائري؟ ماشي كلاشيتيها على.